السلام عليكم الإخوان والأخوات، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم، مرحبا بالمغاربة الأحرار فيما كانوا داخل أرض الوطن وخارج أرض الوطن. إخوان، شكرا لكم جزيلا، شكرا للناس اللي كيدعمونا والناس اللي انضموا للقناة، شكرا لكم جزيلا. وانضموا للقناة فضلا وليس أمرا. وخلينا شي تعليق. شكرا لكم الإخوان. بارك الله فيكم. حنا إخوان باغيين غير كلمة الحق توصل، وهذا الشيء كله يوصل إلى محمد السادس، لأن لما كيوقع الكلام كثير ضروري يوقع، وهذه الحكومة هذه تصيب الحل ديالها. حنا الإخوان ما كنتكلموش على شي حاجة عن فراغ أو كنتكلموا على التفاهة، كنقولوا الواقع اللي كاين ديال المغرب وواقع الاقتصاد المغربي الى يومنا هذا في شهر 12 2024 الاخوان، ونحن على ابواب 2025 الاخوان. وانتم شفتوا الحكومه الخنوشيه باش كانت كتواعد هذه 4 سنين فاتت، شنو كانت كتواعد قبل ما تدخل الانتخابات، وفاش كانت كتقول للناس بان الا ما عطيناكمش القد والقد غادي يضربونا بالحجر. وانتم عاقلين على الطالب العالمي رشيد الطالب العالمي اش قال، وعاقلين على خنوش، وعاقلين على بزاف ديال الناس اش قالوا، وعاقلين على المخطط الاخضر والناس اللي كانوا كيسمعوا بالمخطط الاخضر وكانوا كيتمناو او كانوا كيتخيلوا مع راسهم بان المغرب غيولي جنه فوق الارض. ولكن للاسف الشديد الاخوان ما لقينا والو. وانتم عارفين وحنا عارفين، هما عارفين، هذه الحكومه كنقصدها اياه، وقالوا بان غادي يرجعوا المغرب جنه فوق الارض. المخطط الاخضر الاخوان راه ما تخسرش عليه فلوس قليله، ولكن 14600 مليار. تخيلوا الاخوان 14600 مليار راه كيقولها غير الفم الاخوان. وللاسف الشديد ما شفنا حتى شي نتيجه من هذا المخطط الاخضر. وانتم كتعرفوا باننا كنستوردوا اي حاجه، كلشي ولينا كنستوردوا من الخارج، وحنا كنشريو كلشي غالي. حنا ولينا كنستوردوا اللحوم من البرازيل، من الارجنتين، من فرنسا، من السبليون وغيرها من الدول، وكيقولوا علينا باننا دوله فلاحيه. فين هذه الفلاحه الاخوان؟ دوله فلاحيه والنتيجه دائما كتستورد الابقار والاغنام في الاعياد وتستورد كل شيء الاخوان. يعني هذا الشيء هذا لا يعقل. ان كان المغرب دوله فلاحيه، وحنا عارفين بان الدوله الفلاحه كترتبط بالامطار، رغم ان عندنا سدود وعندنا سدود كثر، ولكن للاسف الشديد السير هو اللي كيخلي هذا الشيء هذا يرجع للوراء، وهو اللي كيطيح الاقتصاد ديال البلاد الاخوان. راه ماشي يعني واخا يكون عندك ما قليل، راه تقدر انت عندك قرعه الماء ولكن تقدر دير بها بزاف ديال الحوايج. كاين اللي عنده ما كثير ولكن كيلحو غير في الخوا الخاوي. هنا الاخوان يعني قضيه ديال التدبير، يعني ما كيعرفوش يدبروا هذه الحكومه، ما كيعرفوش التسيير ديال الحكومه. لهذا فهاد الناس هادو داروا اغلاط كثيره واخطاء كبيره، والضحيه ديالهم كان هو الشعب المغربي الفقير، الشعب المغلوب على امره. واللي تكلم كيبغيو يكموه ويبغيو يدخلوه للحبس، وهذا الشيء هذا عمره ما غادي يكون لهم. واللي دخل غادي يبقى، واللي بقى غادي يدخل. وحنا الى معاكم الى ان تسقط هذه الحكومه. ومحمد السادس عارف هذا الشيء وعارف هاد الناس هادو واش كيديروا، ولكن للاسف الشديد مازال هذا الشيء هذا. كنتمناو باش يعفيهم ويحاسبهم، كنتمناو باش يعفيهم ويحاسبهم، لان هاد الناس هادو طغاو بزاف على هاد الشعب المغربي. كما قلنا الاخوان، حنا واخا دوله فلاحيه وقله الامطار، واش لنا دوله فلاحيه وكنستوردوا الابقار والاغنام في الاعياد، كنستوردوا القمح، كنستوردوا حتى النفايات الاخوان، حتى النفايات كنستوردوها للاسف الشديد. عجب العجاب هذا والله العظيم، كنستورد حتى عجب العجاب. اللحم واصل 120 درهم الاخوان المغرب. يعني شكون اللي غادي ياخذ اللحم الاخوان؟ راكم عارفين الطبقه الفقيره والمتوسطه والو، عارفين الناس اللي كياخذوا اللحم، والناس الاخرين الا كلاو اللحم راه كتعاد جريمه. وانتم عارفين هذا الشيء، عارفين مسكين. وسيروا شوفوا الناس اش كيشريو، واش الناس اش كيتقضاو، شحال ديال اللحم كيتقضاو. الناس عاطينا غير اللحوم البيضاء، الدجاج وبيبيا الاخوان راكم عارفين، وحتى هي ما لقاولهاش الجهد. علاش هذا الشيء هذا كله؟ لان الطبقات هادو ما بقاوش قادرين يتقضاو اصلا، لان حتى البطاله نهشتهم. وهاد 2024 في شهر 12 وانتم عارفين يعني اش خرج ان 21% ديال البطاله الاخوان اللي كاينه في المغرب. يعني 21% ما كيدخلوش 4 ريال. 21% يعني هاد الناس هادو 21% بطالين الاخوان. هذا كيعني ان 7.8 المليون مغربي بدون دخل نهائيا. يعني 21% من سكان المغرب، يعني 7.8 المليون مغربي بدون دخل نهائيا. زيد 7 زيد 700
770 شخص كتزاد يوميا، يعني عندنا واحد 770 شخص كتزاد يوميا على البطاله الاخوان. وزيد على ان كنفقدوا 384 منصب شغل يوميا، 384 منصب شغل يوميا. هادشي كله الاخوان من سوء التدبير، من سوء التدبير يعني الاخوان، وسوء التسيير ديال الشركات. زيد الهجره الاخوان من البوادي للمدن، يعني هذا الشيء هذا راكم نتوما عارفينه بفضل يعني ديال الجفاف اللي ما كاينش الشتا قللت. وهذا الشيء هذا شكون اللي كيجعل هاد الناس هادو يهاجروا من البوادي للمدن، كيزيدوا الضغط على المدن؟ هو ان الحكومه وهاد المسيرين ديال هاد الحكومه وديال هاد البلاد يعني ما كيديروش بحساب هاد الناس هادو ديال البوادي، وكيعطيوهم شي دعم للفلاح. وانتم كتشوفوا المغرب بلد فلاحي، والبوادي حتى هما كيعتمدوا في الاغلبيه ديالهم على العيش ديالهم على الفلاحه الصغرى. وهذه الفلاحه هذه ما كتصيبش الدعم، ما كيعطيوهاش الدعم، كيعطيو الدعم لمن لذاك الناس الملاك الكبار، الناس الفلاحه الكبار هما اللي كيستافدوا. وذاك الفلاح يمشي ينتحر، يعني ما كاينش اللي كيفكر فيه. لا كتبقى البطاله والناس كتوصل فيها للعظام، ولكن للاسف الشديد حتى الاعلاف وداك الشيء اللي كيعطيو غير الملاك وداك الناس الفلاحه الكبار، وكيخليو الناس يهربوا للمدينه. علاش؟ غير باش يقلبوا على القوت اليومي ديالهم، ما كيقلبوش على باش يزيدوا يديروا او يديروا شي مستقبل، ولكن كيقلبوا غير على باش يوكلوا وليداتهم وباش يسيروا الايام فقط. يعني ما كيفكروش في المستقبل مستحيل، الناس غير غاديه حتى تموت وصافي. وهذا الشيء هذا الاخوان كيعني ان الحكومه ما دايراش خدمتها نهائيا، وغاديه في واحد الطريق يعني مغلق، لان البطاله هذه من المدن يعني سوء التسيير يعني بزاف. اضافه الاخوان ان البطاله اش كتخلق؟ البطاله يعني كتخلق يعني بزاف ديال الحوايج اللي كتفاقم بزاف، اللي كتفاقم البطاله. يعني بنادم كيتجه لواحد الحوايج اللي غير قانونيين، وهذا القانونيين اما كيبيع شي حاجه اللي ممنوعه، او السرقه، او من شي حاجه من نوع اخر، وهذا كيجعلو يمشي للسجن الاخوان. وهنا غادي نتكلموا على السجون، لان السجون المغربيه بفضل البطاله الاخوان هي اللي كانت السبب، وسوء التسيير ديال هذه الحكومه وصلت الاخوان الناس المساجين. وصلوا في المغرب السجن وصل ل 120 الف ساجين في المغرب، في حين ان الطاقه الاستيعابيه وعدد عدد الاسير عندنا 64 الف سرير في السجون المغربيه. هذا ماشي انا اللي قلته، ولكن اداره السجون هي اللي عطات هذا الرقم هذا. للاسف الشديد كنشوفوا بان الناس اللي كاينين في السجن اكثر من النص ديال الاسره اللي كاينه، اكثر من النص. يعني انت عندك 64 الف ساري وعندك 120 الف ساجين، يعني عندك واحد الاكتظاظ كبير بزاف. الله يحسن عونهم، يطلق سراح اي واحد، ونطلبوا السلامه للجميع والله يهدي الجميع. وحنا ما كنبغيوش السجن حتى لشي واحد، ولكن للاسف الشديد هاد الناس هادو هما اللي السبب في هذا الشيء ديال البطاله وسوء التدبير. وانتم عارفين الاخوان شكون اللي كيتوظف شكون اللي ما كيتوظفش. هاد الناس هادو ما خلاو الناس يتوظفوا. ملي كتمشي تقرا الناس جوعوا والديهم وجوعوا راسهم وعراو والديهم وعراو راسهم وبقاو عريانين باش يقراو، وحصلوا على دبلومات وحصلوا على شواهد عليا. ولكن للاسف الشديد هاد الناس هادو ما كيخليوش داك الناس ولاد الفقراء يتوظفوا، وكيوظفوا عائلتهم وصحابهم. وماذا باك صاحبك في المغرب، باك صاحبي في المغرب، فراه هذه الارض عمرها ما غتمشي للامام للاسف الشديد. هذا الشيء هذا ما كيبشرش بالخير، وانتم عارفين الامور كيف كتمشي، وراكم كتمشيو للادارات وكتشوفوها. عندنا بقينا غاديين على هذه الحاله الاخوان، وحنا على مقربه يعني انتم عارفين على المونديال 2030 الا بقينا بالروح ان شاء الله الرحمن الرحيم. وكتشوفوا هذه السير هذه غتكون اكبر شوها. يعني انتم كتشوفوا حاليا يعني حتى المونديال هذا يعني ربما نقمع على المغرب، لان كتشوفوا من الان وراه بدات في المدن يعني تحرير الملك العام وحنا معاهم. للاسف الشديد كانت ذاك الناس اللي ضروا بزاف وكاينين الناس اللي غادي تزيدوا تضروا. حنا ما كنهضرش على ذاك الناس اللي عندهم مشاريع كبار وخداو الملك العام وخرجوا البيشان ديالهم وخرجوا التراسات ديالهم للملك العام، ولكن كاينين الناس اللي كيبيعوا غير في الزنقه واليوم صبحوا
او غادي يصبحوا وحدين اخرين بدون معونه لولادهم. وهذا كنتاسفوا ليه بزاف بزاف، وكنقولوا لا حول ولا قوه الا بالله العظيم، لان هاد الناس هادو بغيناهم يلقاو بديل لهاد الناس الضعفاء، وهاد الناس اللي كيبيعوا ويشروا في الازقه، والناس اللي كيبيعوا ويشروا في الشارع. وانتم عارفين كاين اللي كيجيب القوت ديالو غير من الشارع، غير من الشارع كل نهار، يعني بحال الطائر كل نهار كيخرج كيقلب على القوت ديالو. هاد النهار الناس هادو بغينا يلقاو لهم بديل، بغينا يلقاو لهم بديل. الا ما غتخليهمش يبيعوا ويشروا في الشارع، فديروا لهم بديل، ديروا لهم شي حاجه اللي تناسبهم ويكون لا ضر لا ضرار، وهاد الناس هادو يحافظوا على العائلات ديالهم ويحافظوا على راسهم هما اصلا وعلى الصحه ديالهم. بلا ما نهضروا على الصحه، الا هضرنا على الصحه عاوتاني هو هذا خور الاخوان، هذا خليوه ابار تنهضروا عليه. وراه ديما كنتكلموا على الصحه والتعليم، ولكن للاسف الشديد حنا كنتكلموا دابا على المونديال اللي جاي وغادي يأزم المغاربه. لان هاد الناس هادو غادي يشدوا الثروات وغادي يفرقوها بيناتهم. والمونديال انتم عارفين فاش كيكون كاس العالم الاخوان، فراه كتخرج واحد الفلوس كبيره وكبيره بزاف، وكيقسموها الجهات بيناتهم، وكل واحد كيدي النصيب ديالو. ولكن للاسف الشديد خدمه ما كتكونش على احسن ما راه. كنتمنوا باش تكون مراقبه مشدده، كنتمنوا باش تكون مراقبه مشدده على هاد الكلفه اللي غادي تعطى المغرب بالنسبه لكاس العالم، ويديروا شي حراسه مشدده وتكون مراقبه مشدده على المال العام الاخوان، لان هذا الشيء ما كيبشرش بالخير، واش الناس غير كيديو في الفلوس وللاسف الشديد كيخرجوا مشاريع ولكن ما كيتخدموش، وهكا كيبقى المغرب الله والله باش بسبب هذا التسيير لا عقلاني او التسيير اللصوصي، هكا لا بغينا نسميوه. والى هنا الاخوان، استودعكم الله واقول لكم شكرا لكم جزيلا الناس اللي كيدعمونا، واللي ما انضمش للقناه ينضموا فضلا وليس امرا. وخليوا الاخوان تفرجتي في الفيديو حتى الاخر خلي اللايك وخلينا شي كومنتير اللي عجبك الفيديو، وقول لنا كيف جاك الفيديو، كيف جاك الكلام اللي كنتكلموا عليه. واش هذا الشيء هذا الناس غاديين في الطريق الصحيح، او هاد الناس هادو غاديين الى الهاويه. وغادي نقول لهاد الحكومه راكم ما غتسدوش الافواه ديال المواطنين او الناس اللي كيتكلموا، وغادي نقول لذاك اصحاب التفاهه ما غاديش تفوزوا، وداك الصحافه الصفراء حتى هي ما غاديش تفوز، رغم انهم يعني الناس كيحاربوا الفساد وهما كيمشيو للتفاهه باش يتلفوا الناس. لان الناس دابا فاش كتحل التليفون ديالك يا اخي او اختي، يعني الناس اللي كتفرجوا داك المستوى اللي داك الفيديو اللي كيطلع لك راه هو هذاك المستوى اللي في عقلك. حاول تبدل المستوى ديالك وبعد من التفاهه وتبع المعقول، ونحن معا الى ان حتى يبان الحق، نحن معا حتى يبان الحق. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.